وركبنا على الحصان نتمتع سوا، وعدته بالحنان وعدني بالهوى، رقص الحصان على دقة قلبنا. هاي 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 هاي. وطي صوتك شوي يا بطيخ، عم بحكي على التليفون انا. وركبنا على بهلول. لك وطي صوتك يا بلا جرستينا. ايه استاذ صلاح، شو كنا عم نحكي؟ شو قلت؟ بس الجماعة مبين عليهم أوادم وكويسين. نعم بس مو دفيعة زيادة. أكد لي الرجال إنه ما معه غير هالمبلغ، فدبرها دبرها الله يرضى عليك. رقص الحصان على دقة قلبنا. لك قلت لك وطي صوتك لك بهلول. لك عشتك فضحتينا. إيه دقدقة وركبنا على الحصان وفضحتينا. شو هذا لفست معك؟ عفوا مو لك استاذ، مو لك. ايه استاذ شو كنا عم نحكي؟ نعم علي صوتك. شلون؟ 1,100,000؟ قلت لك ما بيقدروا يدفعوا هالمبلغ، وإذا بدك الحقيقة خلينا نبيعهم أوام. ليش؟ شلون؟ علي صوتك. شلون؟ 1,100,000؟ قلت لك ما بيقدروا، خلينا نبيعهم أوام قبل ما يمنعوا بيع بيوت الجمعيات السكنية. مشان شو؟ بفنوا فنونهم وبيهووا بروج بروج. اتصرف انا يعني؟ ماشي استاذ صلاح، مع السلامة. بهلول بهلول، لك وين راح اختفى هالبطيخ المبسمر هاد؟ عبدالله، لك شو بدك؟ تناوع على بهلول، شوف لي يا لساته بجنينه. مو مبين. لك شو قصتهم هدول الجيران؟ شو عم يعملوا؟ هلكونا بالطرطقة والدقدقة. أنا شو بيعرفني؟ اطلع قلهم حاجة تدبكوا علينا، بدنا نرتاح لنا شوي. أنا أطلع؟ أنا ما دخلني. لكن مين اللي دخلوه؟ هلا كل ما دق الكوز بالجرة بدك تعملي خناقة مع الجيران؟ إيه روح يا لطيف. شو حوبة؟ حوبة؟ أنا حوبة؟ طبعا حوبة. شرفي، وهي الترابيزة تصلحت.